يوم طيور اثنين التقوا على هذا الجسر، فحبوا بعض من اول مره. فهذا الطير حب يغني لها اغنيه، فقال لها: اضعف قدامك بس انت. ورا مده ولسبب معين قالت له: انا راح اسافر فترة وارجع. فطارت هي باتجاه الجنوب، وهو طار على هذا الجسر ينتظرها وغنى: اسأل حبيبي شوكت تجمعنا الولايات. وظل ينتظرها على هذا الجسر الى ان عرف انه هي هجرته وما راح ترجع بعد، فظل يلوم نفسه وقال: اريد اعاتب عليك ولا حملك كل الملام. بعد ما قطع الامل من رجوعها، واجه مشكلة نسيانها، فاجى على هذا الجسر وغنى: يا ناس روحوا بحالي، من ايدي راح الغالي. وبعد ما طاب.